عليكم. يوم جديد ووصفه جديده. اليوم جيت لكم بواحد الوصفه اللي محبوبه عند الجماهير، اللي كلشي كيديرها وكيبغيها، كدير في الاعياد، كدير في المناسبات وكدير بلا المناسبات. من لم يعرفوها حلوه الصابلي. الصابلي كتكون هشيشه وزوينه ومحبوبه عند الصغار، حيت غنديروا لها الكونفيتور بيان سور، وكدوز مع بوزاتاي القهوه مع كلشي. المهم نخليكم مع المقادير. غادي نقول لكم واش غادي ندير. عندي 500 غرام ديال الدقيق، والدقيق بيان سور يكون مغربل ويكون زعما واحد الدقيق ديال لي غاتو. غادي ندير فيها 250 غرام ديال الزبده، والزبده تخرجوها في حاره المطبخ، يقدر تخرجوها من الصباح حتى العشيه ولا واحد ساعتين ولا 3 سوايع، حيت باش تعطينا لا فاسيليتي باش زعما مع الدقيق تحك فيه ساعه. عندنا قبصه ديال الملحه، 2 بيضات على حساب الدقيق. غنديرو وحده، غادي نتسنى، غادي ندير 2، وعندي 2 فاني. بديت نسموها بالحامض، ديروها بالليمون. انا كيعجبني ديما الفاني، كنقولها لكم العشاق الفاني. واحد القبصه ديال الملحه وصافي. وخمار الحلوه نديرو شويه، ما تكتروهاش، حيت الا كترتوها غادي تنتفخ، وحنا الصابلي ما كنبغيوش يكون منتفخ، بغينا غير يكون واحد شويه غير يساعدنا باش دوك المكونات تجمع وصافي. بقاو معايا، زيدو تشوفوا معايا اش غادي ندير. بسم الله البنات، غادي نبداو. غادي نبدا معاكم. غادي ندير لكم هادشي قريب باش تشوفوا، جيسبر. ها هو دروكا البنات كنراقب، استسمح بعض المرات كيتحيد ليا الصوت، بعض المرات كيمشي ليا الصوره، استسمح. الفيديو ديالي طاح ليا ولا داكشي غادي ندير لكم. الدقيق ها هو 500 غرام، غربلتو، نديرو ليه الملحه بيان سور مع المسائل كامله. غادي نبدا بالزبده، هي الاولى. هانتوما شفتوا راه خرجتها انا من البارح. الا عندكم مارغرين ديروها، انا عندي ديك الزبده ديال الماكله، زعما الزبده ديال تتكون حتى هي احسن. غادي تحاولوا حنا ماشي الغرض ديالنا تزدلك ولا شي حاجه، الغرض ديالنا غير يدخلوا فيها هاد المسائل، حيت الحلوه ديال الصابلي كتبغي غير تجمع صافي. اللي ما بغاش يدير ليها هكا يجمد سميتها، يجمد الزبده ويحكها بالحكاكه او ميم طون، حتى هي كتكون زوينه. غير البنات حنا ملي غادي نجمع هاد المسائل خص تكون في الثلاجه واحد نص ساعه ولا ساعه با بلوس، فتكون احسن واحسن. كتساعدنا في هاد زعما باش نعاود نحلوها من جديد. غادي نحاول ندخل فيها المسائل كامله، ما كتشوفوا ناخذوا وقتنا بيان سور. ملي كنقول لكم ديما انا والله شحال هادي كنقول نديرها مع الجلاليه المقطع البنات، داك القطاعه ولا يلاه. دروكا شريت واحد المقطع صغير، عندي داك المدور، ولكن داك البسطه اللي باش تيقطعوها ما عنديش. دروكا شريت واحد القليب صغير، هو باش غادي ندير لها داك الموتيف الوسطاني صافي. هي كتبغي ما قلت لكمش كتبغي تدليك، هي كتبغي غير ماشي بحال ديال الغريبه هي كتبغي تدليك. هذه غير باش تدخل الزبده في هاد الجميع ديال الدقيق. سمحوا لي كنعطيكم بعض النصائح بيان سور للمبتدئات، المقبلين على الزواج، يلاه اللي يبغيو يعرفوا بحالنا في الاول كنشوفوا اليوتيوب راه حتى واحد المناض ما معلم، كلشي كيتعلم، واحد كيتعلم من واحد. حنا تعلمنا من الامهات ديالنا، الله يخليهم لينا ويخلي لكم ديالكم صافي. ديال وهذا هو الجيل ديالنا. غادي ندير السكر،
ها هي الخميره البنات. غادي ندير قبيصه صغيره ما تكتروهاش. كنت ما بغيتش نديرها ولكن قلت غير واحد شويه، غير بحال هكا واحد شويه. هانتوما نص ديال المعلقه صغيره هي اللي غادي ندير. غادي ندير باغ كونط غادي ندير فاني غادي ندير 2 خمارات. بغيتو ديروا وحده ديروها، انا كتعجبني فاني، الريحه ديالها كتجي زوينه وسيرتو هاد الماركه فاني كتجي زوينه. انا جربت الاخرى، هذه هي اللي زوينه. هاد الحمراء ما كنديرش الاشهار، ولكن غير انا اللوغو ديالي المفضل البنات، هذا هو اللوغو ديالي المفضل. غادي الريحه ديالها يا سلام كتجي اولا زوينه الريحه ديالها. هانتوما تشوفوا درت تقريبا 500 غرام البنات وشويه وصافي. هذا تكلف فرمشه العين، هذه مع اتاي القهوه كتكلفي ساعه. غادي نجمعوها بالبيض ابيض البيض. غادي ندير الاولى، درتي غادي ندير الثانيه، يمكن حتى كاع الثالثه ما نعرف على حساب الخليط البنات. اللي تجمع لكم الخليط ستوب. انا عندي البيض ديالي ديما كنشريه صغير. نهار ما رديتش البال شريت 30 وحده 30 وحده، ولكن ما رديتش البال هو صغير. هانتوما غادي تشوفوا غادي خصني حيت الحجم ديالو صغير كما قلت لكم، مابقاش تجمع ليا بهاد الجوج امبوسيبل. جوج يمكن حتى كاع 3 ولا 4 نشوف على حساب. هانتوما ما تجمعاتش. ديروا ديما عينكم ميزانكم. درت البنات الثالثه كما قلت لكم راه هما صغار 3. غندير 3 ولا 4 يمكن. المهم هي الرابعه، راه صغيره الحجم ديال، شوفوا داير بحال البيه. صافي غادي تجمع ليا بهذا. زعما الزبده درت 250. صافي هانتوما البنات كما قلت لكم انا دليك ماشي دليك، غير تجمعوها شي يدخل ليها كل شيء. هذا هو المهم. غادي نحاول ندخل فيها كل شيء. هذا البيض غادي نجمعها ونديرها في فيلمي. غادي نفيلميها في واحد الميكا ونخليها البنات نص ساعه حتى لساعه في الثلاجه. هانتوما كتشوفوها. غادي نحاول نجمعها. بيان تيتلصق شي في اليدين، ولكن سي غاف سيدي كاطو. هانتوما شفتوا راه فاسيل كتجمع. البنات نتوما اللي بغيتو ديروها بداك البيض الكبير. قلت لكم على حساب البيض اللي عندكم، واش صغير واش كبير. ها الا خرجت لي واحد المقدر لا باس به.
باش نديرها هكا، باش نديرها في الميكا البنات. غادي نجيب الميكا البنات، غادي نديرها كما كتشوفوا. نحاول نديرها هنا باش البلو طرافاي راه غسلته. غندير باش ندير الميكا. ما تخليوهاش بزاف البنات، الا كونجلات ولا شي حاجه واحد ساعه ماكسيموم. هانتوما كتشوفوا ماكسيموم في الثلاجه. هي امبورطون باش اوبليجي الصابلي خصو يكون ديما فيه في الثلاجه، سي نورمال صا. هانتوما هانتوما كتشوفوا ها هي غنديرها في الثلاجه، ومنيت واحد الساعه ونرجع معكم. حبوباتي سميتو العجينه اللي درتها في الثلاجه باش تجلس نورمالمون نص ساعه حتى لساعه، حتى نص ساعه حتى لساعه با بلوس. وباش ما نضيعش الوقت بغيت ندير لكم واحد الوصفه الثانيه حتى هي اللي تكون سهله. طلعت فيكم كنت كندير غير بصفه، درك انا ندير جوج وصفات معليش. غير باش ما نتسنى ديك الساعه باش ندير لكم الوصفه الثانيه. ليفيرين ديال لي فريز مع الماسكاربون. فوالا ما عندي الماسكاربون ما بغيتش يضيع ليا، وقلت علاش لا ما نديرو. عندي لي فريز داك النهار جيت للغشوش شريت لي فريز وباقي عندي حتى هو، حيت كنحل الثلاجه وكنشوف اش غادي ندير. داكشي اللي غادي ندير. دوكا اش غادي ندير، عندي لي فريز تقريبا ابوبخي نص كيلو. هانتوما كتشوفوا شريتهم من البارح. دوكا خصهم غير يتقطعوا يداروا. خاصني كاس السكر تا هو عندي على حساب الذوق ديالكم. بحال الملحه اللي بغا والعطريه كدير داكشي اللي بغيتو. انا غندير تقريبا واحد كاس السكر، وغادي ندير 4 ديال البيضات اللي عندي بحجم صغير. عندي الملحه قبصه ديال الملحه، وبيان سير سميتو الخميره ديال الفاني. يلا بقاو معايا وتشوفوا الطريقه ديال الاستعمال. البنات هاني فريز كما قلت لكم غتقطعوهم شرايح صغيره. انا كنقطعهم على جوج وعاد كندير لهم بحال هكا. فوالا غادي نخلي لهم واحد شويه باش نزين فيهم، نسيت واحد شويه باش نزين، حيت ما غاديش ندير بزاف. غادي ندير لكم غير واحد جوج كيسان. انا عندي الكيسان كبار البنات، شريتهم عملاقين. وغادي نخليها هاد شويه للتزيين وما باقا غادي نديرو. دونك انا غادي ندير بيان سور نقيو، راه غسلتها البارح، ولكن تعرفوا الفريز في ساعه تيخسر. هو غير تجيبوه وقطعوه. غادي نقطعو بعد الشرائح الصغيره. ماشي تدو باكي كليت البارح وحده تنشوف قلت علاش ما نديرش هاد ليفيرين. ما عمرني درتهم لكم، انا درتها لداري ولكن على اليوتيوب ما عمرني درت ما عمرني فكرت ندير هادي. تعرفوا دروكا كما قلت لكم دروكا سخون الحال. دروكا خاصنا الوصفات المنعشه زعما كتبرد. حنا فرنسا البنات راه سخون الحال بحال تقولوا شهر 8. انا كنظن حتى نتوما البنات في المغرب وجميع الدول العربيه راه سخون الحال. دروكا ما كاين غير لي كلاص وهادشي بارد ولي صالاد داكشي اللي سخون كاع سي با لابيل واحد يديرو، ما كاينش علاش. هانتوما البنات غنقطع تعجبني ندير معكم الدردشه البنات. نتوما عائلتي بحال العائله ديالي، العائله الثانيه ديالي هي نتوما. والله كانوا
كنقولها لكم ديما كتوحش ملي ما تنبغي نهضر وانا تعجبني لا كومونيكاسيون. سي تري امبورطون لا كومونيكاسيون. الواحد بقى يهضر حنا كنهضروا لكم على الكوزينه البنات حاجه زوينه. راه سي باسيون لا كوزين والله. انا من الصغر ديالي نقول كاع خوتي كاملين تبارك الله كلشي زعما كيديروا الكوزينه. هانتوما غادي ندير لها واحد غادي تنشوف ما نسيت شي حاجه حيت هادو غادي نديرهم في الكيسان. فوالا سي بون. هادشي ديال البنات. غادي ندير واحد الفانيلا. تقدروا ديروا غير فاني وتخليوها، راه الفاني هو احسن كاع من السكر. غير انا تنبغي بزاف كنبغي السكر. انا ما كانش السكر امبوسيبل. هانتوما الكاس اللي قلت لكم راه غادي نفرقوا. ها وحده ها جوج ها باقي نص غادي نديرو في الخليط الثانيه البنات. ها هو نسيت هذه ما درتهاش في الثلاجه البنات استسمح. نتوما كتشوفوا غادي تخلطوه مزيان بحال العاده. غادي نفيلميه حتى هو باش يطلق داكشي اللي فيه مزيان. حتى هو غادي نخليه واحد نص ساعه ماكسيموم ساعه. المهم خليوه داكشي اللي بغيتو. اش غادي نقول لكم انا غادي نفيلميه. يعني تبارك الله هذا راه داك العام غنفع عليه مزيان. هانتوما شفتوا البنات غادي نفيلميه وغادي نرجع لكم للمرحله الثانيه. المرحله البنات غادي نديروا لا سيباراسيون ديال البيض استسمح. غادي نديروا لي جون. غادي هرستها كاع. غادي نديروا الابيض البيض هنا. ديروا بشويه عليكم باش ما تخلطوش. البنات المرحله الثانيه هي غادي نطرب معكم البيض. غندير معاه واحد القبصه د الملحه. اوبليجي الملحه ديروها ما سي با اوبليجي مي بون شاكا سون شوا. انا غادي نديرها وغادي نطرب استسمح. كتوقع ليا ديما هادي زربت تعطل ولا لا هادي ما عرفت منها زعما درتها مزيان ولكن مع الضغط جيسبيغ تخرج ليا. بسم الله. الاول ديروا غير بشويه نقصوا السرعه. ديروا موين ابري جهدوا. ندير فيها واحد شويه السكر. داك الكاس كامل راه ما درتوش كامل. ها غندير واحد المعلقه حتى وحده ونص صافي. هادشي غادي ندير. دونك درت في كلشي تقريبا بوبخي 80 غرام ديال السكر.
لي فريز وهذا. نتوما كتشوفوا البنات ملي كيكون فيه هذا لو بيك دوازو، هذا لو بيك دوازو نتوما كتشوفوا هذا منقر العصفور اش يقولوا ليه، وي سي منقر العصفور. ها نتوما كتشوفوا واخا نقدر لونفير زعما سميتو ما يديرش. دروكا هاد المرحله ما تكملتها غادي نحيد كومي هادشي اللي بقى، نحيد البريد هو الاول. انت دارها ليا بفريزات الضو جوج مرات، عاودت لكم جوج مرات مشيت للوبيطال، مره في المغرب ومره في فرنسا، لا فرنسا جوج مرات ضرب لي. دوكا ردوا البال البنات، مبغيتش نضيع هادشي، سي دوماج زعما هاد ما عندي البيض صغير. فوالا سي بون. باش تسميح البنات الا درت واحد شويه الصداع غادي نديرو ابار، غادي ندخلو البنات للثلاجه، ندخلو للثلاجه وغادي نغلفو واحد 2 مينوت 2 مينوت باش ندير الخليط الثاني معاكم. الخليط الثاني الماسكاربون بسيط. البنات نسيت ما قلت لكم قبيله فاش درت لكم الوصفه اللي قدمت لكم الوصفات، نسيت ما قلت لكم الماسكاربون راه هو لا باز ديال هذا الشيء البنات، هو لا باز ديال هذا الشيء. دروكا هاد 4 البيضات اللي قلت لكم درت قبيله راه هما صغيرين، غنزيد عليها السكر اللي بقى واحد شويه معلقه ولا جوج. المهم درت تقريبا كلشي كاسه البنات في كلشي. غادي ندير هاد الماسكاربون هذا 250 غرام. هذه الباط ما فيها والو، فيها غير 250 نو فيها 200 غرام البنات، 200 غرام. بقى ليا شويه ديال البارح فاش درت لكم لي كلاص ايطاليان، بقى ليا هاد شويه وبغيت نديرو باش ما يخسر، غادي يجلس غادي البنات. غادي نخلط هاد الشيء بيان سور، غادي نخلط كلشي هاد المسائل. بسم الله. حاجه وحده اللي تديروا البيض تطربوه هو الاول، تطربوه عاد تزيدوا ليه داكشي. راه كندير كلشي هاد المسائل اللي تجمعوا لها. البنات ها الخليط كملتو نتوما كتشوفوا، ديروا غير شويه حتى تجمع كلشي هاد العناصر. دروكا هاد لي بلوند اللي درتهم اوناج نتوما كتشوفوا. الخليط الثاني اللي درت معكم اوناج غتبقى تهزو شويه بشويه وخلطوا بلا ما تكسروش، ديروا شويه بشويه بقى يدور هكا غير باش يدير عليه الخليط. متهرش بزاف. الاحسن هذه تكون فيها واحد المعلقه ولا واحد المعلقه باش ما تكونش خايبه.
غندير هادشي تبقى البنات. هانتوما البنات هادشي اللي بقى، هادشي يا سلام ديروه زعما فاش يكون بارد ما تشبعوش منه. هانتوما كتشوفوا غير تخلط معاه غير شويه. صافي هانتوما هادشي اللي كاين. دروك غادي نجيبو هاد الكؤوس هانتوما نخلطوه مزيان. البنات غادي نديروها انا في هاد الكؤوس. عندي هاد الكؤوس عملاقين بزاف، ما نقول ديما نشري الكيسان الكبار الصغار ما عنديش. هانتوما كتشوفوا كاس كبير حجم كبير، نقدر نديرو في هذا وهذا، نديرو بجوج حتى داكشي اللي غادي يهز ليا البنات، داكشي اللي غادي يهز ليا زعما في الخليط. هانتوما شفتوا الخليط كي داير. دونك غادي نبدا يا البنات، غادي نبقى نرتب نبقى ندير واحد شويه. غندير غير 2 ايطاجه حيت ما عنديش بزاف لي فريز، نص كيلو ما فيهش بزاف. نتوما نقدر نديرو في الثالث بو بخي، نديرو واحد المعلقه باش يبان. فوالا. دروكا المرحله الثانيه البنات غادي ندير هذا، غادي ندير الماسكاربون اللي خلطت مع مسائل كلشي. نتوما غادي ديروا عاود واحد الكوش هنا، ولكن خصو يكون كما قلت لكم واحد ساعتين في الثلاجه باش تسمح. درت شويه لي بيتيز مي سي با غراف. مبغيتش انا هادشي ولكن سي لا كويزينه. غادي نديرو بمعلقه صغيره ولا غادي نكونتيني سي با غراف، غادي نكونتيني شويه بشويه. فرقوا على هاد ندير البنات غير 2 ايطاج قلت لكم، ماشي حيت الكؤوس ديالي يا سلام ما دايرين. المهم هادشي كاع اللي بقى غادي نديرو. سي غير غادي يجلس، غادي يخسر لا غادي الضياع. هادشي راه اولا لا الريحه ديالو ما نقول لكمش البنات. هذا نعمر واحد شويه حيت عامر. اللي بقى نديرو خصكم ديروا البنات في ساحل مع السخونيه. المهم مسحوا الكيسان قدوهم. سي تري امبورطون لا ديكوراسيون البنات. والمال الواحد انا غادي نمسح من بعد سي با غراف. عندي واحد شويه هنا مي بون ندخل شويه. دونك جو فيني لو ريست اللي بقى ليا.
هادشي اللي بقى ليا البنات غادي نديرو هنا. حاولوا نزوق الوسط هنا. زعما هاد سميتو هذا البنات غير جربوه والله ما غاش تندموا. تيبغيوه الدراري الصغار وتيبغيوه الكبار ومنعش زعما في هاد الصيف السخونيه تيجي زوين. صافي غادي نديرو في الثلاجه يا البنات. غادي نديرو في الثلاجه باش يبرد. هانتوما كتشوفوا نديرو في الثلاجه وغادي يبرد كومبليتوم ونرجع معكم باش تشوفوا زعما لا سويت ديال الصابلي، حيت درت معكم او ميم طون الصابلي. البنات غادي نبدا معكم لي صابلي. انا خرجتهم في الثلاجه نتوما كتشوفوا. غادي نقسمهم باش خليتهم بردوا بزاف. ديما ما ديروش بحالي، انا خليتهم بزاف ما كاين مشكل. ها هما نقسموهم على شرايح 4 5 6. انا نقسموهم هنا باش ندير على 2 ولا على تقطعوا مزيان. ولكن مع شوفوا غادي نقسموا 1 2. غادي ندير غير هما صعيبين باش يداروا عاود 2 3. غنديرهم على 4. نتوما كتشوفوا البنات غادي نخليه هاد الطرف وهادو غادي نرجعهم. راه تيديروا في ساعه كيديروا. غادي نرجعهم غنخليهم حدايا كاع في طاوله العمل. نخليهم هنا والبنات هانتوما كتشوفوا. دروك غادي نبدا. غادي تاخذوا البنات شي فيلم باش ديروا باش يساعدكم. فوالا انا غادي ندير هذا ولكن ما عمرني جربته حيت هو داير تري فين زعما داير ما غلطش بزاف. هذا هو المشكل ديالو ما غلطش. غادي نقسم. غادي ندير واحد الشريط كبير البنات قبل ما باش نطوي على الخليط. هانتوما كتشوفوا هذا ديروا بيديكم واحد شويه. المهم خذوا الوقت ديالكم. ها هو البنات غادي نرجعوا على هذا سميتو وغادي ندلكو واحد شويه باش غير يعطيني واحد لافورم